السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف نقوم بإضافة الملفات؟ وما هي آلية التعامل معها في البرنامج؟ ما هو نوع الملفات التي يمكن إضافتها؟ كيف يتم التعامل مع الطبقات في لوح الزمن؟ كيف يمكن استخدام البلند مود لفصل العناصر عن الخلفية السوداء في المقاطع المتحركة؟ هذا ما سنتطرق إليه اليوم في التوتوريال. إليكم التفاصيل. بداية سنقوم بفتح ملف جديد، يتم ذلك بالضغط على Composition New. نختار اسم الملف وليكن New Composition. العرض 1920، الطول 1080، الزمن 5 ثواني. نضغط على OK. يمكن تغيير أبعاد الأقسام الرئيسية المكونة لواجهة البرنامج بما يتناسب مع ضرورات العمل كما ترون. يمكن تكبير قسم على حساب قسم آخر ويمكن تصغيره بنفس الطريقة. يكفي تحريك الفأرة لتتموضع في مكان الفصل بين الأقسام، ومن ثم الضغط والسحب يسارا أو يمينا لتكبير أو تصغير القسم المطلوب تغيير حجمه. يمكن تغيير حجم لوح الزمن أيضا بنفس الآلية. يكفي تحديد مكان الفصل وسحبه إلى الأسفل ليتم تكبير لوح الزمن كما تلاحظون. وينطبق نفس الوضع على لوح البروجكت بانل يسار الشاشة. سنقوم الآن بإعادة وضع الواجهة إلى الوضع الافتراضي. يتم ذلك بالضغط على Window Workspace Reset All Panels to Saved Layout. نضغط مرتين على اللايبراري ليتم دمج المكتبة ضمن القسم اليميني. يمكن إضافة ملفات تم العمل معها بنفس البرنامج، كما يمكن إضافة أي ملف من مصادر أخرى خارجية، سواء كان من ملف فوتوشوب أو ملف إلستريتر. يتم التحكم بوضع العناصر ضمن لوح الزمن من خلال وضعها فوق بعضها البعض ليتم إظهار العنصر الذي تم وضعه في الأعلى على حساب ما تبقى في الأسفل، في حين يمكن سحب أحد العناصر عبر لوح الزمن أفقيا ليتم تحديد زمن عرضه في المحتوى المنشود. سنقوم الآن باستيراد مجموعة من الملفات. نضغط على File Import File. نختار الملفات بالتحديد عليها مع الاستمرار بالضغط على Ctrl ليتم إضافة ملف تلو الآخر للتحديد. نضغط Import ليتم استيراد الملفات للبروجكت بانل. نحددها بالفأرة ونسحبها إلى الأسفل. ضمن الملفات المستوردة نلاحظ وجود ملف صوته نسمعه مع تشغيل المقطع. يمكن كتم الصوت وتفعيله بالضغط على الزر أمامكم. نعود إلى بداية خط الزمن. نعيد التشغيل لنلاحظ اختفاء الصوت تماما. نعيد الصوت لوضعه الطبيعي بالضغط على الأيقونة نفسها ليتم تفعيلها. يتميز البرنامج بقدرة كبيرة على التحكم بجملة من الصفات وتسجيلها بحيث يتم عرضها فيما بعد ضمن المقطع. سنقوم هنا بعرض بعضها إن شاء الله. نضغط بعد تحديد الطبقة التي تحتوي على الملف Logo Motion على السهم يسار الرقم 2 لتظهر لنا مجموعة من الخيارات تنسدل تحت المجموعة Transform. نقطة التثبيت Anchor Point، الموقع Position، الحجم Scale، دوران Rotation، الكثافة Opacity. يتحكم كل منها بصفة من الصفات. يمكن تغيير الأرقام يمنة ويسرى بحيث يتم التحكم بموضع العنصر في البوزيشن ضمن العرض عموديا كان أم شقوليا بالشكل الذي ترون. يمكن تدوير العنصر بتغيير الأرقام يمين الروتيشن بنفس الطريقة، كما يمكن تخفيف شفافية العنصر بتغيير الأرقام اليمين الأوباسيتي لتتدرج من 0 إلى 100%. سنقوم الآن بإعادة كل الإعدادات التي تم تغييرها إلى وضعها الافتراضي بالضغط على Reset. نعيد ربط الأبعاد للعنصر مع بعضها البعض في السكيل. نكبر الشكل بحيث يتم حجب المنظر بشكل كامل وراء الخلفية السوداء. نضغط على السهم يسار الشعار لضم القائمة المنسدلة لتصغير حجم الشاشة أمامكم.
كيف يمكن الآن إزالة السواد ضمن الخلفية التي تظهر في الشاشة مع إظهار الشعار المتحرك فيها؟ كل ما علينا عمله هو الضغط على البلندنج مود لتظهر لنا هذه المجموعة الجميلة. يمكن تجربتها كلها للحصول على الخيار الأمثل. سنختار سكرين هنا. نلاحظ اختفاء اللون الأسود من الخلفية تماما وظهور الشعار المتحرك ذو اللون الأبيض. نعيد مفتاح الزمن إلى نقطة الصفر. نقوم الآن بإضافة بعض العناصر التي يمكن إضافتها للوح الزمن. نضغط على Layer New Solid. نضغط OK. تظهر لنا شاشة خضراء تغطي المشهد. يمكن تغيير وضع البلندنج مود للشكل بالضغط على الزر. نختار Multiply في هذه الحالة لتظهر لنا الخلفية بعد تلوينها باللون الأخضر. نسحب الطبقة الجديدة إلى الأسفل لتظهر بدورها تحت الشعار المتحرك. نشغل الملف لنرى النتيجة. أحد الأجسام التي يمكن إضافتها أيضا هو النص. يتم ذلك بالضغط على Layer New Text. نكتب New Composition. ننقل الفأرة لتتموضع قبل كلمة New. نضغط Enter لنقوم بنقل الكلمة الثانية Composition إلى السطر الثاني. نحدد New ونقوم بتكبير الحجم بالضغط والسحب على مزلاج الحجم في مربع النص حتى يصل إلى الرقم 308. نغير لون النص بعد تحديده. يتم انتقاء اللون بالضغط على الزر أمامكم، من ثم اختيار اللون المناسب. نقوم بوضع النص في منتصف الشاشة بالضغط على Align ومن ثم اختيار المنتصف بشكل أفقي وشاقولي. نسحب كتلة النص أسفل يمين الشاشة. نضغط S من Scale لتغيير الحجم. سنتحدث هنا الآن عن مركز التثبيت، وهو يعتبر بمثابة مركز الثقل للجسم، أي النقطة التي يتم تغيير مواصفات الجسم بناء عليها. يمكن تغيير مركزها بالضغط على الزر ومن ثم سحبها إلى الأسفل أسفل يمين الشكل كما ترون، ومن ثم يتم تكبير حجم النص بالضغط على الرقمين يمين السكيل. نلاحظ أن التكبير والتصغير يسار الشكل يتم انطلاقا من نقطة التثبيت التي تم اعتمادها آنفا. سنقوم الآن بعمل أول تحريك بسيط. بعد تحديد النص ضغط على V. نضغط P من Position ليتم تسجيل تحريك النص. ننتقل عبر لوح الزمن إلى الثانية الأولى. نفعل مفتاح الزمن ليبدأ التسجيل. نعود إلى نقطة البداية. نسحب المقبض الخاص بالوضع الشاقولي للنص ليتم سحب النص إلى أسفل الشاشة كما ترون. نعود لنقطة البداية. نشغل الملف. نحدد نقاط التغيير ضمن لوح الزمن. نضغط F9 ليتم تحريك النص بشكل انسيابي من الأسفل إلى الأعلى ليتم تسجيل أول تحريك لنا ضمن هذا التوتوريال. كان هذا لقاء اليوم. لا تنسوا تعملوا شير لايك سبسكرايب. كان معكم وليد رجب. إلى اللقاء في رعاية الله.